زيكم انا دكتور سامح النعماني. ما زلنا مع تجميل الوجه. من الحاجات اللي بتدي احساس بالسن العين والانسجه اللي حوالين العين. العين ممكن الجفون تترهل، بيطلع كور دهون تحت العين، الحواجب تقع، شويه تجاعيد حوالين العين. كل الحاجات دي ممكن نعملها عن طريق ان احنا نعمل حاجات تجميليه للعين، ممكن بدون جراحه، عن طريق استخدام البوتوكس او بعض الفيلرز، او عن طريق استخدام الدهون ان احنا نقدر نعمل فريمنج للعين، او عن طريق استخدام الجراحه ان احنا نقدر نعمل شد جفون علوي، شد جفون سفلي، ابتو ان احنا ممكن نعمل شد للتلت الوسطاني من الوجه عن طريق نفس الجراحه بتاعت شد الجفون. شكرا.